نعيم، معقول نادين؟ طب شو بكم ولو بشرفكم ليش هيك زهقانين وما عم تربحوني جميلة انه جيتوا لعندي؟ بشرفكم تعالوا نحضر هيدا السيت كوم، ليكم بفقع من الضحك please. ولو بشرفكم. ابو فهد حياتي منيح جيت. ابو الفهد هو بضحكنا. ايه بجنن. يعني نيال اللي بدها تاخذك يا فادي والله بطول عمرها. ليه؟ لانه انت بتضحك والضحك بيطول العمر فاد. ليك ابو الفهد 5 دقائق ضحك بتطول عمرك نهار، طولنا عمرنا بشرفك. بشرفك ولا ضحكنا. لحظة لحظة، فادي قلد لنا ابو تاتو. ايه بستحي بستحي. لا انا بضحك ما بضحك انا. شو رح يصير لك يعني قاعدين كلنا طولنا عمرنا نهار بشرفك. ولا ولا يلا يلا ولا خلص خلص رح قلده رح قلده. يا مرة سخنت الطبخة. ابو طاطا بيضحك. روح نعيم، لولا، نادين، ماما.